أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب الحمد لله الحمد لله رب العالمين. رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد إياك نعبد إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد يا ود ولغا زور إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط اهدنا الصراط اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.